شو الرسالة اليوم بتحب توصّلها لحتى نقدر إن يصير في دعم أكتر بالنسبة لsponsorships بالفوليبول؟ يعني مثل ما بنعرف كلنا بظل هلا اجى الاستاذ ميشيل ابي رميا له سنه، كنا معودين لنا حوالي العشر سنين الوحيد هي شركته كانت عم تعمل سبونسر للاتحاد للعبه الفوليبول وعده العاب. بس مثل ما شفتوا انه السنه كان في سبونسر كمان من شركه الفا وعده شركات، ونتامل كمان السنه الجايه السنه اللي جايه يكون كمان في سبونسرز اكثر مشان ندعم الفوليبول. أستاذ وليد، بالنسبة للمنتخبات اليوم، ليه ما في وجود لمنتخب نساء يعني كرة الطائرة؟ هل عم بيصير في شغل على هذا الموضوع؟ شو الخطوات عم تقوموا فيها؟ للحقيقة أنا بآخر جلسة عرضت طرحت إنه في كثير مدربين حابين يقدموا حالهم حتى مشان منتخب سيدات، وطرحنا الموضوع أجلناه لجلسة ثانية، وإن الله راد رح يكون في منتخب سيدات بوعد. أوكي، آخر سؤال أستاذ وليد، اليوم إذا بدنا نعمل جيل جديد متجه لكرة الطائرة، شو steps اللي عم بيقوم فيها الاتحاد اللبناني كإديوكاسيون؟ نحن قلنا حوالي من سنة يعني استخدمنا حوالي 100 لاعب من المدارس ومن الجامعات، وعملنا تمارين مكثفة، وصلنا حتى مثل غربلنا اللاعبين، صار في عندنا 24 لاعب، وبدنا نشارك بالبطولة العربية والبطولة الآسيوية لل 2000 تحت ال 2001 بدها تصير سنة الجاي بالسعودية. Okay, thank you so much and good luck. ميرسي، ثانك يو لإلي، يعطيك ألف عافية. Merci, thank you.